عسلامة الناس الكل، أنا هاجر كما تعرفوني، la fondatrice de la marque Orgaflam. فرحانة برشا اللي أنا من الأوائل اللي خدموا في Orgaflam. أنا تابعة service commercial. أنا وفاء، responsable service technique في Orgaflam. أنا فرحانة برشا اللي جاتني فرصة باش نخدم مع Orgaflam. Bon، بالنسبة لي Orgaflam علمتني برشا حاجات، أولهم الانضباط وأهمهم الانضباط، خاطر بالحق الخدمة في ال labo تعلمك معناتها الانضباط على الآخر على الآخر. أنا سمية، je fais partie de l'équipe commerciale de Orgaflam. فرحانة برشا إنه ال projet نال اعجابكم، اول حاجة les produits نالوا اعجابكم. فرحانة برشا انه تويكا وصلنا المرحلة انه les produits بتاعنا معروفين normalement في كافة الجمهورية التونسية، وإن شاء الله très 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 bientôt à l'international. ال qualité، نضمن لكم qualité طيارة على الاخر، خاطر كيما حكينا انه laboratoire Orgaflam هو من اقوى ال laboratoires اللي موجودين في تونس. عندي contact direct ب les clients اللي يجيونا، que ce soit في ال local نتاعنا اللي هو موجود في العوينه، شارع منجي سليم، والا par téléphone. Donc هذه حاجة فرحتنا على الاخر. احنا اليوم officiellement certifiés ISO 22716. العباد اللي يعرفوا واش معناها laboratoire certifié يعرفوا الانضباط اللي تعدينا به واللي قاعدين نعيشوا فيه، يعرفوا ايش معناها production في environnement sain، يعرفوا ايش معناها des produits de qualité، des produits تعبين عليهم. ان شاء الله فما des recherches، فما des produits اخرين. نفرح برشا à jour يجيوني des feedbacks يفرحوا على الاخر في les produits نتاعنا الكل. فرحانة برشا ب l'équipe نتاعي، نقول bravo les services techniques، bravo les services commercial، bravo les services marketing. بالحق فرحانة على الاخر على الاخر على الاخر. الحمد لله على النجاح هذا اللي قاعد يزيد نهار بعد نهار، الحمد لله على les feedbacks اللي قاعدين يجيونا، حاجات تفرح برشا. الحمد لله على l'équipe الباهيه، que ce soit l'équipe commerciale ولا l'équipe de production، ياسر ambiance sympathique. Déjà اول حاجة انبهرت بها l'auditrice وقت اللي جاتنا في l'ISO هي الانضباط في ال labo، l'équipement، ال démarche، كيفاش l'hygiène زاده. ان شاء الله باش تشوفوا برشا جديد وباش تشوفوا برشا حاجات، برشا des produits وبرشا recherches قاعد يتعمل باش ننتجوا لكم احسن المنتوجات اللي اكيد باش تعجبكم، باش تنال اعجابكم. كل عام و Orgaflam حياة بخير. والحمد لله احنا déjà certifiés ISO 22716. ان شاء الله المزيد من النجاح والتالق ان شاء الله.